المؤتمر الأورو المتوسطي للنقابة العامة للصحافة والطباعة والإعلام، ونقدر من خلاله ان احنا نخدم عمالنا او نحط افكار لازاي نحقق او نسير في طريق العداله الاجتماعيه ليهم، وتبادل الافكار وتبادل المواقف مع بعض للصمود وللتضامن من اجل ما يخدم عمالنا وبلداننا. يمكن القول ان هذا المؤتمر جاء في وقته حتى يكون حمايه وقايه للحركه العماليه والنقابيه نفس التدوير. سوف نرى ان شاء الله تبارك وتعالى ثمره هذا المشروع الأورو المتوسطي للعاملين في الصحافه والطباعه والاعلام. المؤتمر الأورو المتوسطي للنقابة العامة للصحافة والطباعة والإعلام مع 11 دولة من حوض البحر الأبيض المتوسط، وده يعني اتجاه جديد وكويس للعاملين بمصر، بيجمع مجموعة الدول ديت بيبقى ليهم لائحة أو دستور بيشتغلوا عليه، ويبقى متفقين هذه العاملين اللي بينتموا في هذه الصناعات ان هم يقدروا يوحدوا ويتبادلوا الخبرات بينهم وبين الدول المشتركة في هذا الاتحاد أو المنطقة. وبنأمل في الفترة اللي جاية أن يبقى في أكتر من دولة تنضم لهذا الملتقى، واحنا عندنا في النقابه العامه للعاملين بالمليون بالصدد ان احنا نعمل ملتقى بهذا الشكل، بس احنا النهارده بنتجه ان شاء الله لافريقيا، يبقى الملتقى بتاعنا مع دول افريقيه بحيث احنا بنمثل العاملين في الضرائب والجمارك يبقى هناك تبادل خبرات والسياسات الضريبيه اللي بتتم في هذه البلاد نقدر. والنهارده الاتجاه العمال داخل الدول هم دولت يعني زي ما بيقولوا فرسان التنميه او جنود الانتاج اللي بيقدروا يطلعوا بالصناعه في اي دوله من الدول، مش بس مصر. احنا عندنا هنا عمال مصر، احنا شفنا شهدوا قد ايه مشروعات عملاقه موجوده داخل جمهوريه مصر العربيه، وبيبنوا الجمهوريه الجديده اللي احنا ان شاء الله نشوفها خلال الفتره اللي جايه احسن واحسن. فكرة هذا المؤتمر دي احنا شفنا ان الدول كلها دلوقتي بتحاول تسعى انها تعمل تكتلات سياسية من اجل خدمة مصالحها. طب ايه المانع ان احنا نعمل تكتل نقابي جديد؟ هذا التكتل يبقى لدول حوض البحر المتوسط، ونقدر من خلاله ان احنا نخدم عمالنا او نحط افكار لازاي نحقق او نسير في طريق العداله الاجتماعيه ليهم، ازاي نثقفهم، ازاي ندربهم، ازاي نخلق كوادر نقابيه جديده تساعد على خدمه العمال. هناك اشياء كثيره جدا في هذا الامر بعد ما نتوافق عليها جميعا كمؤتمر، بحيث ان احنا خلال الفتره اللي جايه نؤسس كيان زي ما بقول ان احنا كمان هنروح بيه لمنظمه العمل الدوليه عشان خاطر نقدر نسجله هناك، عشان نقدر نكتسب بيه قوه خلال المرحله اللي جايه ان شاء الله. قاعة المرحوم محمد حسنين هيكل، هذا الرجل الإعلامي ما قاله نحصد ثماره الآن، الإعلام الصادق، الإعلام الحقيقي، الإعلام الغير مؤدلج. اليوم في هذا الاتحاد الأورو متوسطي ننضم نحن كاتحاد وطني لعمال ليبيا لهذا الاتحاد، وليس غريب على ليبيا. ليبيا ساهمت مع مصر وسوريا ولبنان في تأسيس اتحاد في 1956.
الاتحاد الدولي عمال العرب. اليوم العالم لا يحتمل التفرق، اليوم تلزمنا التحديات هذه، تلزمنا الاتحاد أمامها. اليوم التحديات المناخية لا يسلم منها أحد في جميع الكرة الأرضية، لها تأثير على العامل وعلى البيئة والتغير المناخي. اليوم التحديات الإلكترونية، الهجمات السبرانية لا يسلم أحد منها، أي مؤسسة في حماية معلوماتها المالية والإدارية التي تؤثر على القطاعات الصناعية للعمال في عدم استمراريتها في دعمها للاقتصاد الوطني. نحن في هذا الاتحاد الأورو متوسطي لتبادل الخبرات وتبادل الأفكار وتبادل المواقف مع بعض للصمود وللتضامن من أجل ما يخدم عمالنا وبلداننا. نتقدم بالشكر إلى جمهورية مصر العربية حكومة وشعبا وعمالا على حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة، وليس غريب على أهلنا في جمهورية مصر العربية. في الحقيقة نحن أتينا إلى مصر، إلى بلدنا الثاني، ولبينا هذه الدعوة الكريمة من الأستاذ مجدي بدوي من أجل الانخراط في هذا المشروع العريق الذي بدأ بإنشائه، والذي سوف نرى إن شاء الله تبارك وتعالى ثمرة هذا المشروع الأورو متوسطي للعاملين في الصحافة والطباعة والإعلام. لأن هذه الأمور يا ليتها تنطوي على جميع الاتحادات العمالية، لما في ذلك من تحقيق لأهداف وتوحيد للكلمة، وبأن يكون العمال جميعهم لهم نفس المكاسب، ومن خلال تبادل الخبرات بين البلدان المشاركة في هذا الإطار الجديد والفكرة الجديدة التي كانت من ابتكار ومن تأسيس الأستاذ مجدي بدوي. وأيضا من خلال شاشتكم الكريمة لا بد لي إلا من أن أتوجه إلى القيادة السياسية الحكيمة في مصر بقيادة السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي للجهد الذي يفعله في لبنان من أجل وأد الفتنة ومن أجل إيقاف بحر الدم الذي يجري الآن في لبنان. نشكر مصر، نشكر اتحاد عمال مصر، نشكر النقابة العامة للعاملين في الصحافة والطباعة والإعلام، ونشكر كل إنسان مصري الذي يحب بلده والذي يعمل على الرقي بهذا البلد إلى التطور وإلى الازدهار. إقامة اتحاد أورو متوسطي لنقابات العاملين بالصحافة والطباعة والإعلام فكرة خلاقة مبدعة تهدف إلى تحقيق التعاون بين شعوب المنطقة ودول حوض البحر المتوسط. ويبدو أن الفكرة قامت على دراسة واعية وقراءة جيدة للمنطقة ومنطقة الشرق الأوسط والظروف الاقتصادية والطبيعة الديموغرافية لهذه الدول واحتياجات بعض الدول. وفكرة التعاون المشترك فكرة مبدعة أيضا تؤدي إلى تقريب وجهات النظر بين الشعوب وتحقيق منافع مشتركة للكل كسبان في فكرة التعاون المشترك في عالم يموج بالمتغيرات الإعلامية والاتصالات. فكرة هذا الاتحاد والتوقيع على وثيقته الأساسية النهاردة في وجود 11 دولة من بينها مصر فكرة عظيمة جدا، ونتمنى أنها تثبت جهود على أرض الواقع لتحقق المنافع للشعوب في دول الحوض البحر المتوسط، وأيضا لكثير من الدول التي سوف تنضم بمجرد التوقيع على هذا النظام الأساسي. بصراحة يعني أشيد بجهود الأستاذ الكاتب الصحفي
صاحب الاستاذ مجدي البدوي رئيس النقابه العامه للصحافه والطباعه والاعلام، فانه ظل وراء فكرته بيقدم خدمات حقيقيه على ارض الواقع من خلال نقابه الصحافه والطباعه والاعلام، وهي نقابه عماليه، الى ان تطور الامر ويعني ربنا الهمه فكره اقامه هذا الاتحاد الاورو متوسطي لتحقيق مصالح والتعاون بين الشعوب المختلفه والنقابات المهنيه المختلفه. هذا التواجد الكبير ل 11 دوله في وثيقه التوقيع او يوم التوقيع، واحنا في جريده الاهرام بنثمن هذه الجهود ونبارك للاستاذ مجدي البدوي، ونتمنى يا رب لكثير من النقابات التي هي حبر على ورق في كثير من الاحيان. لا اتحدث عن نقابه الصحافه طبعا، ولكن اتكلم عن نقابات كثيره تؤدي خدمات تقليديه، انها تتطور وتستشرف المستقبل وتقرا الواقع وتحاول ان تحقق شيئا للناس في المستقبل. فاما الزبد فيذهب جفاء، واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. بشرفني لأكون النهارده في حفل تدشين الملتقى الخاص بالاتحاد البحر الأبيض المتوسط بقيادة الأستاذ مجدي البدوي رئيس النقابة العامة للصحافة والطباعة والإعلام والنشر والآثار ونائب رئيس اتحاد عمال مصر. وتشرفت بهذه الكوكبة الجميلة الموجودة من مختلف الدول المشاركة في هذا التدشين، وأعتقد أنها فكرة صائبة وفكرة جميلة هذا الاتحاد. والاتحاد ده فكرته بتقوم على حماية العمال في هذه الأوطان العربية والأوروبية أيضا، ومن خلال المبادئ أو خلال الأساسيات اللي حاطينها في أجندة الملتقى والتدشين، أعتقد أن في كل هذه البلدان المتوقع يحصل عدد أكبر وانضمام عدد أكبر من خلال هذا التدشين. وفكرة أن تجمعنا باتحاد الاتحاد المتوسط او الاتحاد العربي المتوسط، الدول البحر المتوسط. اعتقد الفكره دي يا ريت تتعمم في كل المجالات وتتعمل في جميع النقابات العماليه، لان احنا محتاجين التضامن، محتاجين التكاتف بين سواء كانت الدول العربيه اكتر والدول الاجنبيه. اعتقد ان هذا التدشين النهارده كان يوم جميل لجميع الناس، وزي ما شفنا في اللقاءات او الكلمات القصيره اللي حصلت، كل بيجمع على مصالح العمال والحمايه الخاصه بالعمال. اعتقد ان شاء الله دي بدايه موفقه لهذا الاتحاد وتدشين الاتحاد. طبعا النهارده بتشرف بوجودي بصفه امين صندوق النقابه في الملتقى الاول للاتحاد الاورو المتوسطي لدول حوض البحر المتوسط. وطبعا الحمد لله طبعا رب العالمين بنجاح المؤتمر، مشاركه 10 دول البحر المتوسط لنقابه الصحافه والطباعه والاعلام تحت رعايه الاستاذ مجدي البدوي. وطبعا حضور الدول هي فرنسا، قبرص، البرتغال، اسبانيا، لبنان، الأردن، الجزائر، المغرب، مصر وليبيا. فجميع الدول شاركت النهارده، واحنا سعداء بنجاح المشاركه وتوقيع المؤتمر او الاتحاد الجديد الاورو متوسطي لصالح عمال مصر وصالح الدول العربيه الموجوده، وتبادل الخبرات وتدابل الخبرات العماليه. وانا بشكر فخامه الرئيس على الرسائل اللي اداها في عيد العمال، واحنا سعداء النهارده هذا الشهر هو عيد العمال، والحمد لله رب العالمين عمالنا في مصر بخير ورئيسنا بخير وجيشنا بخير، وان شاء الله في ترابط قوي بين الدول العربيه والدول البحر المتوسط لصالح العمال مصر باذن الله سبحانه وتعالى.
تدشين أول لقاء دول الأورو المتوسطي في لنقابة الإعلام والصحافة والطباعة والإعلام والآثار. طبعا بنشكر الأستاذ مجدي البدوي وعلى رأس طبعا المنظومة كلها، بنشكر معالي سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي على إضافة الحريات وعلى إنه بيتيح الفرصة للناس كلها إن احنا نجتمع في هذا الموقف الكويس يعني الجميل. الحاجة الثانية أنا بحب أشكر الأستاذ مجدي البدوي رئيس النقابة العامة للصحافة والطباعة والإعلام على التدشين، والفكرة نفسها أصبحت على أرض الواقع دلوقتي، وأصبحنا إحنا دلوقتي بنمثل مع 11 دولة الحمد لله، وعلى رأسها دولة فرنسا بحضور النهاردة رئيس نقابة فرنسا و11 دولة أخرى وعلى رأسهم مصر طبعا، وده شرف عظيم لمصر النهاردة أن يحضر 11 دولة، وإن شاء الله في بروتوكولات أخرى نوصل ل 35 و30 و40 دولة في البحر الأورو المتوسطي. والنهارده طبعا احنا عارفين ان الاعلام والصحافه والطباعه والاعلام هي او الاعلام بالاخص هو الركيزه، وهو اللي بنعتمد عليه في كل حاجه. الاعلام المصري هو اللي بنعتمد عليه لانه هو الاعلام اللي بيمثل الدوله، ومع السوشيال ميديا طبعا اللي هي الصادقه اللي احنا مش عايزين ننجرف ورا الحاجات الاخرى. بنعتمد طبعا على الاعلام المصري دايما وعلى اعلام الدوله. بنبارك للصحافة والطباعة والإعلام على هذا الملتقى، والوقت في الوقت الحالي على اللي بيدور حوالين الساحة وحوالين الأوضاع في الدول اللي احنا شايفينها، فكان لازم دور الصحافة لها دور كبير جدا. نرجو منها إن شاء الله إنها تقوم بدورها في الوضع الراهن اللي بتمر بيه العالم كله. نرجو ان يكون لها كلمه توصل صوتنا ونعرف بالدول العالم كله ان مصر بلد الامن والامان، وزي ما احنا شايفين موجود 11 دوله موجودين معانا داخل مصر هنا. نتمنى لهم ان شاء الله اقامه سعيده، ونتمنى ان الدول اللي ما انضمتش تنضم للاتحاد الافريقي. شرفت النهارده بحضوري الحفل الكريم بتاع الاورو المتوسط، اتحاد الاورو المتوسط، وده انما ينم على ان النقابات العامه واتحاد عمال مصر هو الدبلوماسيه الشعبيه اللي بتمثل الشعوب جمعاء سواء عربيه او اوروبيه. وده احنا دايما بنقول ان شعارنا هو الاتحاد، وباذن الله بنتمنى مزيد من الاتحادات العماليه على مستوى العالم باذن الله، ودي مش بعيده على مصر لان هي بما انها ارض الحضارات فهي اللي بتضم شعوب العالم. الاجتماع ده مثمر جدا والاول من نوعه في مصر جميعا، يعني ان النقابات العالم كله كانوا موجودين. نتكلم عن المرأة، طبعا هناخد مجلدات عن المرأة والكلام عن المرأة، فمش أنا متشددة للمرأة، بس بالعكس يعني العمل العام علمني إن المرأة لما بتتحط في أي مجال أو بتتحط في أي يعني أي عمل تكلف بيه بتبقى على أتم الاستعداد.
فيما يخص هذا المؤتمر. يمكن القول أن هذا المؤتمر جاء في وقته، خاصة أن دول البحر المتوسط تعيش أزمات كثيرة من خلال الحروب المفروضة عليها، وبالتالي يمكن القول أن هذه البادرة التي جاءت من مصر الكنانة، من مصر العروبة والإسلام، يمكن القول أنها ستكون وتخرج بها نتائج جد إيجابية لخدمة الصالح العام. وبالتالي فنحن في الجزائر نشجع هذه البادرة التي جاءت من مصر، وخاصة أن مصر لها تاريخ عريق في مثل هذه المبادرات وخدمة الصالح العام. هذا المؤتمر التأسيسي قدمته الرقابة العامة للصحافة في مصر، ولهم الفضل بذلك على الأورو المتوسطي بتسكيت وتأسيس هذا الاتحاد، ونتمنى من الله عز وجل أن يلم هذا حتى يكون حماية وقاية للحركة العمالية والنقابية نفسه، ويجمع الدول العربية كاملة. هذا الاتحاد هو له فضل يعني خاصة يعني في مصر، هي أسسته على الأورو المتوسطي، بضم حوالي 11 دولة، ولسه في بعض الدول ما حضرتش، وإن شاء الله هذا الدول راح تؤدي إلى نجاح وحماية كاملة إلى الحركة العمالية والنقابية وتشجيع الاقتصاد وتشجيع الحماية الوطنية.